شباب تالتة إعدادي، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم مستر جورج حلمي، قناة سبوت شانل. النهاردة إن شاء الله هنخلص مع بعض lesson 2 in unit 1. lesson 2 بنتكلم فيها عن حاجة اسمها speed of chemical reactions. speed of chemical reactions. هنحاول إن شاء الله مع بعض النهاردة نخلص الليسن كله، مش هنجزأه لأن الليسن بسيط وسهل، ومش محتاج إن احنا نخليه في أجزاء. لو في حاجة مش واضحة في آخر الدرس ممكن تكتبوا لي أسئلتكم في الكومنتس اللي على الفيديو إن شاء الله، وأنا هجاوب على أسئلتكم أول بأول. يلا بينا نبدأ مع بعض lesson 2. خلونا نبدأ مع بعض الليسون بتاعنا examples on chemical reactions and their speeds، يعني تفاعلات كيميائية وسرعتها. يعني هتلاقي في تفاعلات كيميائية سريعة جدا، في تفاعلات أبطأ شوية، أبطأ وأبطأ وهكذا. فعلى سبيل المثال يعني في reactions take very short time very fast، تفاعلات سريعة جدا like fireworks. دي مجرد الالعاب الناريه، مجرد بنشعل الالعاب الناريه دي او بنولعها تلاقوا الموضوع تفاعل بسيط وسريع جدا وبيخلص خلاص، ما بياخدش غير ثواني. طب ابطا شويه عندنا slower reaction، دي طبعا relative slower يعني بطيئه نسبيا، ابطا نسبيا. دي takes larger time، تفاعل بياخد وقت اطول، زي مثلا reaction of oil with caustic soda. تفاعل التفاعل اللي هو الاويل مع الكوستيك صودا، ده تفاعل مشهور قوي لتصنيع الصابون. ده في المصانع التفاعل ده ممكن ياخد hours، ساعات، عشان يكون او يصنع الصابون. في ابطأ وابطأ بقى the slowest and need several months، بياخد شهور او ممكن weeks like iron rust، اللي هو صدى الحديد. طب ابطأ وابطأ بقى ده ممكن takes tens or hundreds of years، ياخد مئات السنين like reactions inside the earth to form oil، زي تفاعل تكوين البترول او الزيوت اللي هي زيوت البترول او البترول الخام تحت الارض. ده رياكشن بياخد ممكن مئات او الاف السنين. فواضح من التيبل ده ان الرياكشنز ملهاش كلها سرعة واحدة، لا تختلف في سرعتها. عشان كده احنا لما نيجي نعرف بقى what is meant by the speed of chemical reaction، احنا عشان نحدد سرعة تفاعل كيميائي بنقيس ايه؟ بنقيس concentration، تركيز الرياكتنس والريزلتنس بمرور الوقت as the time passes. يعني ايه؟ يعني في زي ما هنعرف كمان شوية وهنشرح الكلام ده، الرياكشنز نفسها او الرياكتنس والبرودكتس تركيزها بيزيد ويقل بمرور الوقت. فبقدر اعرف او بقيس سرعة التفاعل الكيميائي بتغيير التركيز، تركيز المتفاعلات او النواتج. فلما نيجي نعرف speed of chemical reaction هنقول ايه؟ it is a change in the concentration of the reactants and the resultants at a unit time. change in the concentration، تغير التركيز. هنمشيها دلوقتي الكمية، يعني كأن الكمية بتتغير بتاعت مين؟ reactants ومين؟ resultants، طبعا بمرور الوقت أو في وحدة الزمن. طيب concentration عامة، التركيز عامة بتاع reactants أو البرودكتس بنقيسه measuring units اسمها mole per liter. mole per liter، ودي هنشرحها بالتفصيل اليونت دي بتاعت المول إن شاء الله في أولى ثانوي. طيب تعالى ناخد example على الكلام ده. تعالوا نشوف ازاي في بيحصل changing concentration of any chemical reaction by passing the time. هناخد example بسيط كده. عندنا reaction N2O5 decomposes into NO2 plus O2. ده compound اسمه nitrogen pentoxide decomposes into nitrogen dioxide and oxygen gas. طبعا to make it balance نحط هنا 2 وهنا هنكتب 4. طيب هنركز على الرياكشن ده يا شباب وهنقسمه نصين كده. الناحية دي زي ما اتفقنا هنسميها reactants، والناحية دي هنسميها products أو resultants. طيب أنا عايزكم تركزوا كده معايا ونراقب مع بعض the concentration تركيز reactants and products as the time passes بمرور الوقت. At the beginning of this reaction، في بداية الرياكشن خالص،
مين كان موجود ومين ما كانش موجود؟ at the beginning the reactants أو the concentration of reactants is 100%. يعني في البداية خالص، في بداية التفاعل ما كانش فيه لسه products، لسه التفاعل ما بدأش، فالreactants كلها لسه موجودة، لسه بخيرها 100%. طب والبرودكتس كانت كام؟ ما كانش فيه لسه، يبقى 0%. ده امتى؟ at the beginning، في بداية الرياكشن. طيب as the time passes، بمرور الوقت the concentration of the reactants start to decrease. تبدأ بقى التركيز بتاع المتفاعلات الرياكتنت يبدأ يقل. عشان مين يبدأ يتكون البرودكتس ده امتى؟ بمرور الوقت. at the end of the reaction، في نهاية الرياكشن بقى، في النهاية خالص، خلاص الرياكتنتس خلص، يبقى concentration of the reactants became zero and the concentration of the products هي اتكونت كلها became كام؟ 100%. يبقى واضح in this chemical reaction the concentration of the reactants and the products changes as the time passes. بمرور الوقت في ناحية بتقل والناحية التانية بتزيد. reactants decrease and the products increase. طيب تعالوا بقى نعبر عن الكلام ده graphically. يعني ايه graphically؟ عايزين نترجم الكلام ده كله بس صورة جراف بسيط جدا وسهل جدا. هنشوف ازاي الجراف ده يترسم مع بعض. احنا درسناه في الترم الاول. طيب احنا اتفقنا ان اي جراف بيتكون من two axes، vertical axis and horizontal axis. يبقى الجراف بيتكون من two axes، vertical and horizontal. طيب هنكتب على vertical axis concentration، يبقى ده الاكسس الخاص بالكونسنتريشن، بالتركيز. والجراف او الاكسس التاني مسؤول عنه تايم، او يعني بنكتب عنده التايم. طيب وبعدين ارجع للايكويشن او الرياكشن الاصلي احنا بدأنا بيه الليسون بتاعنا النهارده. N2O5 decomposes into NO2 nitrogen dioxide and oxygen gas. في كام substance عندنا في الرياكشن ده؟ عندنا 3 substances. ادي number 1 2 3. عندنا 3 substances. مين من التلاتة كان كتير وقل؟ كان 100% وبقى 0. زي ما اتفقنا مع بعض احنا بنقسم الرياكشن كده نصين، reactants وبرودكتس. الناحية دي reactants والناحية دي products. فواضح زي ما انت قلتوا كده ان النيتروجين بنتوكسيد كان 100% بقى كام؟ 0. فالكونسنتريشن بتاعه كام؟ الكونسنتريشن بتاعه decrease، قل. فلما نيجي نرسم او نعبر عن الكلام ده بلاين، فاللاين ده كان كتير قوي، كان عالي قوي، وقعد يقل لغايه ما وصل لمين؟ للزيرو. مع اللاين اللي تحت ده بتاع مين؟ بتاع الزيرو. يبقى في لاين بيقل، او في لاين كان كتير ونزل للزيرو، فده بتاع مين؟ بتاع الرياكتنت N2O5. روح بقى للايه؟ للبرودكتس. البرودكتس عندنا NO2 وعندنا O2. الاتنين ما كانوش موجودين في الاول، يعني كانوا 0%، increased زادوا بقوا كام؟ 100%. فالاتنين دول هيترسم لهم two lines. بس ركز كده معايا ان الاتنين مش نفس الكمية. هنلاحظ ال NO2 قبلها 4، يعني كمية ال NO2 اكتر من الاكسجين. الاكسجين قبله كام؟ 1. ال1 طبعا احنا اتفقنا في الرياكشن اوف الكيمستري مش بنكتب ال1 خالص. فال NO2 دي كميته اكتر من الاكسجين، بس كانوا كام في الاساس؟ كانوا 0. فبنرسم two lines طالعين من الزيرو. ادي لاين وادي لاين، بس هنلاحظ ان اللاين ده اعلى من ده. فاللاين اللي فوق ده بتاع الكميه الاكتر بتاع النيتروجين دايوكسيد، واللاين اللي اقل شويه بتاع الاكسجين جاز، واللاين اللي كان كتير او كان فوق خالص ونزل تحت بتاع النيتروجين بنتوكسيد. يبقى واضح ان احنا الموضوع ببساطه ان الجراف اللي بيترسم فيه لاينز، number of lines، عدد الخطوط دي represent the number of substances in the reaction. وبنحددها ازاي؟ شوف مين بيزيد ومين بيقل، هتلاقي الخطوط واضحة قوي على الجراف. طبعا هو مش هيطلب منك ترسم، لكن هيجيلك الجراف مرسوم ويطلب منك تطلع شوية طلبات، او هو طالب شوية طلبات وتحل انت على الجراف المرسوم ده. طيب ناخد example بسيط.
عندنا equation عدت علينا او reaction عدى علينا في lesson 1 كان النوع الاولاني اللي هو thermal decomposition. طيب نفتكر كده مع بعض. عندنا sodium nitrate decomposes by heat into sodium nitrite and oxygen gas. طيب في كام substance عندنا 3 substances. sodium nitrate، عندنا sodium nitrite، عندنا oxygen. خلينا نقول دي number 1، دي number 2، دي number 3. 3 substances. ارجع كده بص للجراف اللي فوق، هنلاحظ ان في 3 lines مرسومين. line 1 2 3. طيب احنا عايزين او هو طالب مني ايه في السؤال ده؟ هيقول لي write the name of a substance which each number indicates. يعني اكتب اسم كل substance او الرقم بتاعها على اللي بيدل عليه الخط اللي مرسوم. طيب مين في الثلاثة في ال 3 substances ال NO3 ولا ال NaNO2 ولا ال O2 كان كتير وقل؟ decreases its concentration decreases. طبعا كلكم بقيتوا عارفين الموضوع ده. صوديوم نيتريت يعني ده كان 100% قل بقى 0%. فواضح ان ده لاين كان كتير او كان فوق خالص ونزل، يبقى اللاين ده يبقى ده هنخليه نمبر 1 بتاع الصوديوم نيتريت. طيب نيجي بقى للتو سبستانس اللي هما البرودكتس. الاتنين كانوا 0 increased to 100%. تمام شطار. يبقى الاتنين بيزيدوا، يعني الاتنين بادئين من الزيرو من هنا. بس مين اكتر؟ فاكرين؟ بصوا كده على NaNO2 قبله كام؟ الكمية أكتر قبلها 2 لكن الأكسجين 1. ففي 2 لاينز بس في لاين أعلى من التاني. يعني اللاين الأزرق ده هو البلو لاين higher than الجرين لاين. فاللاين الأزرق البلو لاين ده بتاع مين؟ الصوديوم نيتريت، يبقى دي نمبر 2. واللاين الأقل شوية بتاع الأكسجين اللي هو نمبر 3. بس الاتنين هنلاحظ إن لاين 2 ولاين 3 بادئين من الزيرو وزادوا، بس في واحد أو في سبستانس كميتها أكتر من التانية. الموضوع بسيط جدا، الرسمه بتيجي مرسومه خلاص، والايكويشن او الرياكشن بيجي مكتوب. كل اللي عليك انك هتعمل ماتشنج، هتشوف كل لاين ده ريبريزنتس بيمثل انهي سبستانس مكتوبه في الكيميكال رياكشن. طيب احنا عرفنا من شويه how to represent، ازاي نعبر عنها. نعبر عن speed of chemical reaction graphically عن طريق الجراف. طيب براكتيكلي بقى عمليا في اللاب واحنا بنشتغل بالكيميكال رياكشنز واحنا بنتابع الكيميكال رياكشن، اعرف منين او اقدر اتابع ازاي الكيميكال رياكشن ده في بدايته في نهايته لسه ما وصلش لنصه حتى؟ بنتابع سرعه الكيميكال رياكشن، سرعه التفاعل الكيميائي عن طريق بقى changing of colors تغيير الوان، او appearance and disappearance of reactants and products اختفاء وظهور النواتج متفاعلات. في الوان بتتغير. طيب يعني ايه الوان؟ طبعا احنا عمليا سهل قوي نتابع سرعه التفاعل الكيميائي speed of chemical reaction by changing the color تغيير الالوان. for example عندنا الرياكشن المكتوب قدامكم صوديوم هيدروكسيد plus copper sulfate. they are reacting together forming sodium sulfate and copper hydroxide. يبقى sodium hydroxide NaOH reacts with copper sulfate to give or to produce sodium sulfate and copper hydroxide. طيب تعالوا نشوف كده فين الكالرز اللي اختفت وفين الكالرز اللي اتكونت. فنقرا كده مع بعض واحده واحده. on adding sodium hydroxide to blue copper sulfate. يبقى في البدايه خالص عندنا تيست تيوب. التيست تيوب دي ضفنا مين على مين؟ صوديوم هيدروكسيد تو بلو كوبر سلفيت. لما نضيف الاثنين دول على بعض بيتكون عندي بلو كلر. يعني التيست تيوب كلها خلاص او السوليوشن اللي جوه كل السوليوشن هيبقى ايه؟ بلو كلر، لون ازرق، بلو كلر. البلو كلر ده السبب فيه اللي هو الكوبر سلفيت، اللي هو الكوبر سلفيت زي ما درسنا الكلام ده في ليسون 1. مع مرور الوقت بقى والرياكشن يشتغل هيحصل دبل سبستيوشن ويتكون عندي 2 نيو كومباوندز. مين بقى الكومباوندز اللي اتكونت؟ Na2SO4 اللي هو صوديوم سلفيت اند كوبر هيدروكسيد. طيب الصوديوم سلفيت والكوبر هيدروكسيد هنلاحظ ان البلو كلر اتحول تدريجيا كده لبلو
ازاي مستر؟ ما هو بلو اتغير بقى بلو، ازرق وازرق. ما خدوا بالكم بقى، هنا بلو كلر يعني الليكويد كله بلو، لكن هنا في التست تيوب يعني في نفس التست تيوب في نهايه الرياكشن يعني البلو كلر اتحول لبلو بريسيبيتيت. بلو بريسيبيتيت اللي هي بلو بي بي تي راسب ازرق. يعني التست تيوب او السوليوشن كله بقى ترانسبيرنت او colorless، ملوش لون، ما عدا في جزء متجمع تحت راسب مترسب لونه ازرق. طيب مين البلو بي بي تي ده؟ مين الراسب الازرق؟ اللي هو الكبر هيدروكسيد CuOH باي 2. يبقى هنا حصل ايه؟ disappearance اختفاء blue color اللون الازرق of copper sulfate، يعني كان في لون ازرق اختفى، and appearance of blue PPT blue precipitate of copper hydroxide. يبقى في لون ظهر وفي في لون اختفى وفي راسب ظهر. فهنا دي اللي نقصد بيه practically عمليا، حاجة شفتها بعينك. يبقى disappearance of reactants and the appearance of resultants أو products. يبقى احنا كده عرفنا نقيس how to measure أو how to represent the chemical reaction أو the speed of chemical reaction graphically, and how to measure it uh, practically و graphically. يعني graphically عن طريق الرسم، practically عن طريق المشاهدة أو الطريقة العملية في المعمل. طيب تعالوا بقى ننقل للجزء التاني من الليسون بتاعنا النهارده اللي هو what are the factors affecting the speed of chemical reaction. ايه العوامل اللي بتأثر على سرعة التفاعل؟ ليه في رياكشن سريعة وفي رياكشن بطيئة؟ يعني على اي اساس الرياكشنز دي بتكتسب سرعتها؟ طيب فعندنا هنا احفظوا كده معايا، عندنا 4 factors. we have 4 factors هنقولهم كده مع بعض وبعد كده نشرح واحد واحد فيهم. number 1 nature of reactants. nature of reactants هي طبيعة المتفاعلات. number 2 concentration of reactants. concentration of reactants اللي هو تركيز المتفاعلات. number 3 temperature of the reaction. درجة حرارة التفاعل. ونمبر 4 the catalyst. catalyst دي معناها المادة محفزة أو عامل حفاز، هنشرحها في آخر الليسون. نبدأ مع بعض factor number 1. factor number 1 هو the nature of reactants. يعني ايه nature of reactants؟ طبيعة المتفاعلات، المواد اللي هتتفاعل مع بعض. هنوصفها، هنتكلم في ايه بالظبط في nature of reactants. عندنا 2 points هنركز عليهم في النقطة دي بالذات. point number 1 the type of coherence in the reactants. type of coherence يعني نوع الترابط. الرياكتنت ده، الرياكتنت اللي هتتفاعل، المواد المتفاعله دي، نوع الترابط او الروابط الكيميائيه اللي فيها. يا اما الرياكتنتس دي تكون covalent compounds يا اما تكون ionic compounds. covalent او ionic. مبدئيا الايونيك compounds faster in reaction. faster اسرع في التفاعل. ليه الايونيك compounds؟ الايونيك compounds بتتكون من ايونز. يعني اي ايونيك كومباوند عباره عن ايونز متجمعه مع بعض. زي رياكشن مشهور احنا خدناه في ليسون 1 اللي هو صوديوم كلورايد بلس سيلفر نايتريت. الرياكشن ده ما بياخدش ثواني لان ده بيتكون من ايونز، فكل كومباوند عباره عن ايون. يعني الصوديوم كلورايد ده بوزيتيف نيجاتيف، السيلفر نايتريت بوزيتيف نيجاتيف. فاكرين عملنا ايه؟ تمام، احنا بدلنا، ده كان دبل سبستيوشن، بدلنا الايونز مع بعض، البوزيتيف مع البوزيتيف، ادانا ايه؟ NaNO3 بلس AgCl. ونفتكر مع بعض ان AgCl هو السيلفر كلورايد ده وايت بريسيبيتيت، راسب ابيض. الرياكشن ده ليه سريع جدا؟ لان دي كده اسمها ايونيك كومباوندز. ففي الايونيك كومباوندز الرياكشن بتاعها بيكون بتوين ايونز، فسهله التفكك، سريعه في التفكك وسريعه في التفاعل. انما الكوفالنت كومباوندز الرياكشن بينهم وبين بعضها ما بيكونش بتوين ايونز، انما بيكون بتوين موليكيولز. فالموليكيولز، تفاعل الموليكيولز او الجزيئات ابطأ من تفاعل الايونز او الايونات. فركزوا معايا، احنا عندنا 2 compounds، يا اما ionic compounds يا اما covalent compounds. الايونيك compounds ده reaction between ions.
الايونيك كومباوند عباره عن تفاعل بيكون between ions، انما الكوفالنت كومباوندز reaction between molecules، فبالتالي الايونيك كومباوندز faster in reaction than covalent compound. طيب دي بالنسبه للبوينت الاولى في النيتشر اوف رياكشن. البوينت الثانيه بقى عندنا حاجه اسمها area of reactants exposed to reaction. يعني ايه area exposed to reaction؟ area اللي هي المساحة، exposed to reaction المعرضة للتفاعل. طيب عشان نفهم البوينت دي احنا هنتخيل كده مع بعض two pieces of ice، قطعتين من التلج. عندنا هنا block of ice، لوح تلج كبير، وعندنا the same mass نفس الكتلة من الايس بس small pieces جزأناها لقطع صغيرة. ركزوا معايا كده في الاكزامبل ده. عندنا الايس او البيسز اوف ايس، قطعتين من التلج have the same mass ليهم نفس الكتلة نفس التقل، بس واحد الأولى block of ice قطعة لوح كامل قالب من التلج، إنما التاني small pieces، بل الاتنين نفتكر مع بعض الاتنين نفس الكتلة نفس التقل. which one melts faster؟ مين اللي هيسيح أسرع؟ أكيد كلكم هتقولوا السمول pieces طبعا. طب ليه السمول pieces melts faster بتسيح أسرع من البلوك؟ لأن السمول pieces دي الموليكيولز بتاعت الايس اللي هي معرضة للجو أو معرضة للحرارة بقت أكتر. إزاي مستر؟ يعني ايه اللي يخلي السمول بيسز الموليكيولز فيها معرضه للجو او للحراره اكتر؟ لان احنا ارجع كده الرسمه الاولى اللي هي الوان بلوك او وان بيس، هنا انهي موليكيول شايفه الجو او شايفه الحراره بتاعت الجو؟ اللي هي الموليكيولز اللي هي الاكسترنال اللي هي الخارجيه. فالموليكيولز اللي من بره هي اللي بتبدا ميلتس فاستر او ميلتس فيرست، تسيح في الاول. الموليكيولز اللي جوه لسه دورها ما جاش، فعلى ما يجي دورها هتاخد وقت. انما لما جزأنا السبستانس او الايس بقت الموليكيولز كلها او معظمها تقريبا اللي بره واللي جوه شايفين الجو او شايفين حراره الجو. فبالتالي انهي حاله which case اللي هي containing large amount of molecules، فيها molecules أكتر exposed to atmosphere، فيها molecules أكتر معرضة للجو، اللي هي لما تكون السبستانس أو الأيس small pieces. ده نفس الفكرة على الرياكتنس. الرياكتنس أو المواد المتفاعلة عامة كل ما بنجزأها بنكسرها بنفتفتها تبقى باودر تبقى small pieces، فالموليكيولز فيها بتشوف الرياكشن او بتتفاعل مع بعض اسرع، لان بقى في كميه اكتر من الموليكيولز exposed to reaction، عكس لما تكون السبستانس عباره عن one piece قطعه واحده وقطعه كبيره شويه. فهنا الموليكيولز على ما بيجي دورها، الموليكيولز مثلا اللي مستخبيه جوه على ما بيجي دورها في الرياكشن بتاخد وقت. يبقى بالنسبه للرسمتين دول يبقى اعرف كويس قوي ان لما يكون substance one piece دي اسمها small area exposed to reaction. يعني دي كده small area exposed to reaction، مساحة صغيرة معرضة للتفاعل. انما لما جزأنا السبستانس دي اسمها large area exposed to reaction، دي مساحة كبيرة معرضة للتفاعل. تمام؟ طيب هناخد example بسيط. هنا عندنا iron plus HCl hydrochloric acid، ده reaction between iron and hydrochloric acid، بس هنعمله في حالتين. يعني ايه؟ test tube number 1 put some iron filings يعني برادة حديد. ايه هو عبارة عن حديد على powder with HCl. test tube number 2 the same mass نفس الكتلة of iron، بس block of iron أو piece of iron قطعة حديد. الاتنين iron مع HCl. طيب which one reacts faster؟ مين اللي هيتفاعل أسرع؟ iron filings or piece of iron أو block of iron؟ طبعا كلكم هتقولوا iron filings. يبقى هنا مين طبعا الإيكويشن نكتبها كاملة Fe plus 2HCl عندنا FeCl2 plus H2. الاتنين الرياكشن بتاعهم
هيكمل. لكن reaction of iron filings اللي هي برادة الحديد هتبقى faster than reaction of block or piece of iron with the same acid. ده example بسيط بيورينا ازاي المادة او السبستنس لما بنجزأها بيكون الرياكشن بتاعها faster او اسرع. طيب point number 2 أو factor number 2 concentration of reactants. concentration يقصد بيها التركيز، تركيز المتفاعلات. يعني إيه بقى؟ إيه حكاية ال concentration؟ بص يا شباب، concentration أو التركيز أي substance entering the chemical reaction may be concentrated، ممكن تكون concentrated يعني مركزة، or عكسها إيه؟ diluted يعني مخففة. تعالوا نرسم كده رسمة التست تيوب. التست تيوب دي فيها equal amounts of salt solution، فيها يعني نفس كمية محلول ملح، مية وملح هنا ومية وملح هنا. بس دي فيها molecules أكتر، molecules زحمة من السولت من الملح، لكن دي فيها موليكيولز اقل من الملح. يعني كانك مثلا هنا حطيت 5 معالق ملح على شويه ميه، وهنا حطيت معلقه ملح واحده، الاثنين نفس الكميه السوليوشن the same volume، لكن مش نفس كميه الملح. فالكونسنتريشن فبنقول على تيست تيوب نمبر 1 دي او السوليوشن نمبر 1 انه concentrated مركز، ونمبر 2 انه diluted مخفف. هي فكره الكونسنتريشن ان في زحمه من الموليكيولز اكتر في نفس المكان في نفس الحيز. طيب يبقى دي اول بوينت عايزكم تركزوا عليها، ايه الفرق بين الكونسنتريتد والدايليتد. تاني بوينت، الرياكشن او الكيميكال رياكشن ده عباره عن خناقه بتحصل بين الموليكيولز بتطحن بعض، يعني بتتخانق مع بعض جوه التست تيوب، ونتيجه الخناقه دي بيحصل حاجه اسمها collisions between molecules. collisions يعني تصادم. طيب يبقى collisions between molecules يبقى التصادم بين الجزيئات. عشان الرياكشن يخلص اسرع لازم يحصل collisions اكتر، تصادم اكتر between molecules. يعني الموليكولز مثلا لو مادتين مع بعض في التست تيوب، عشان الرياكشن ده يخلص بسرعه لازم يحصل collisions اكتر فالرياكشن يخلص اسرع. وكل ما بيحصل collisions اقل، تصادم اقل between molecules، فالرياكشن بيبقى slower او ابطأ. فبالتالي when the concentration of the substance لما تركيز أي مادة increases بيزيد، the number of collisions between molecules increases, so the speed of the chemical reaction increases. احفظوا التتابع ده تاني. when the concentration of the substance increases، تركيز أي مادة كيميائية بيزيد، مين اللي هيزيد معاه؟ the number of collisions، عدد التصادمات between molecules increases، عدد التصادمات الخناق اللي بين الموليكولز هيزيد، وبالتالي the speed of chemical reaction increases and vice versa، والعكس صحيح. طيب ناخد examples. بصوا يا شباب، عندنا two test tubes. test tube number 1 containing magnesium ribbon Mg. test tube number 2 containing also magnesium ribbon. يعني هنا حطينا magnesium ribbon، شريط مغنيسيوم، وهنا شريط مغنيسيوم. both of them reacts with hydrochloric acid, but the hydrochloric acid in first test tube is diluted. هنا الهيدروكلوريك acid diluted، وهنا الهيدروكلوريك acid concentrated. يعني هنا ركزوا معايا، the same substances، نفس المادتين، magnesium مع HCl مع hydrochloric acid، magnesium with hydrochloric acid, but the hydrochloric acid in test tube number 1 is diluted, hydrochloric acid in test tube number 2 is concentrated. Which one reacts faster؟ أنهي واحد هيتفاعل أسرع؟ طبعا زي ما اتفقنا the magnesium in test tube number 2 reacts faster than number 1. ليه؟ Because hydrochloric acid number 2 in test tube number 2 is more concentrated، أعلى في التركيز من hydrochloric acid in test tube number 1. طيب وبالتالي نقول التسلسل بتاعنا when the concentration increases the number of number of collisions between molecules increases, so the speed of chemical reaction increases.
طيب تعالى ناخد example تاني نشوف في تأثير برضه concentration of reactants on the speed of chemical reaction. We have two flasks. Flask number 1 containing pure oxygen. Flask number 2 containing air. يعني الأولاني فيه أكسجين بس pure oxygen. التاني فيه air. الاير ده احنا عارفين انه mixture of gases، خليط من غازات مختلفة زي أكسجين، كربون دايوكسيد، نيتروجين وهكذا. طيب هنعمل ايه كمان؟ burn a piece of aluminium foil. piece of aluminium foil. هنحرق قطعة ألمونيوم فويل. انتوا عارفين الألمونيوم فويل اللي هو الورق الألمونيوم اللي عندنا في البيت اللي بنغلف بيه. piece burn a piece of aluminium foil in each flask. هنحرق كل قطعة في فلاسك نمبر 1 وفلاسك نمبر 2. طيب الاثنين الاثنين هيتحرقوا. but piece of aluminium in flask number 1 will burn faster, burn strongly. هتتحرق أسرع، أقوى، و take shorter time، وهتاخد وقت أقل. إنما piece of aluminium in flask number 2 اللي هو containing air will burn but takes longer time، أو هتبقى slower in reaction أو slower in burning. طب إيه الفكرة اللي خلى piece of aluminium foil burn faster تتحرق أسرع في flask number 1؟ احنا عارفين إن flask number 1 containing oxygen أو pure oxygen، فالأكسجين في flask number 1 مركز concentrated أكتر من الأكسجين، تركيز الأكسجين موجود في flask number 2. وبالتالي زي ما اتفقنا نقول التتابع بتاعنا when the concentration of the substance or reactant increases the number of collisions between molecules increases so the speed of chemical reaction increases. طيب factor number 3 temperature of the reaction. temperature of the reaction هي درجة حرارة التفاعل بقى ككل كده، مش الرياكتنس، لا درجة حرارة التفاعل. هل بتفرق؟ هل بتأثر؟ طبعا. ايه السر في درجة حرارة التفاعل وتأثيرها على السبيد اوف كيميكال رياكشن؟ طبعا برضو نفس السر اللي هو ايه اللي احنا لسه قايلينه في فاكتور نمبر 2، number of collisions. number of collisions between مين؟ molecules. تمام. يعني when the temperature increases، لو درجة الحرارة بتاعت التفاعل زادت the number of collisions between molecules برضو increases so the speed of chemical reaction increases. الموضوع نفس التتابع ونفس السلسلة. الحرارة هتزيد، number of collisions عدد التصادمات اللي between molecules في التفاعل ده هيزيد، وبالتالي speed of chemical reaction increase هتزيد. طيب ناخد example بسيط. طبعا انتوا عارفين ان في بيتباع في الصيدليات حاجه اسمها الاقراص الفواره اللي هي effervescent tablets. effervescent tablets هي الاقراص الفواره. فكل اللي هنعمله ان bring 2 effervescent tablets. هنجيب قرصين من الاقراص الفواره دي. put a tablet in each beaker او in one beaker. يعني beaker اللي هي عباره عن جلاس كونتينر كده صغير زي الكوبايه بس بنستخدمه في المعمل. فهنحط تابلت قرص فوار في بيكر نمبر 1، تابلت نمبر 2 او تابلت تاني في بيكر نمبر 2 and add equal amounts of water. وهنضيف نفس كمية المية للتو بيكرز، لكن water in baker number 1 is cold water in baker number 2 is hot water. which tablet انهي قرص dissolves faster هيدوب اسرع in water؟ طبعا كلكم هتقولوا ده tablet in baker 2، التابلت الموجود في baker number 2 اللي هو containing hot water اللي هو dissolves faster هيدوب أسرع. ليه؟ عشان التتابع أو السلسلة بتاعتنا because when the temperature increases، لما درجة حرارة المية زادت the number of collisions between molecules، عدد التصادمات بين الموليكولز زادت between الموليكولز زادت، وبالتالي the speed of chemical reaction increases. وده بيدينا تفسير بسيط ليه الفود gets spoiled faster outside the fridge، يعني بره التلاجة. spoiled يعني يفسد. ليه الأكل بيبوظ أسرع بره التلاجة outside the fridge؟ ليه؟ لأن بره التلاجة فيه temperature أعلى من جوه التلاجة. طيب وبالتالي when the temperature increase، طب مستر بره التلاجة فين بقى الرياكشنز؟ أما هي الرياكشنز دي عبارة عن
reactions done by bacteria. فبره التلاجة في reactions بتتعمل عن طريق البكتيريا بس تبقى أسرع من الرياكشنز اللي هي done inside the fridge. ما هي جوه التلاجة برضو في reactions البكتيريا، لكن الرياكشنز بره تبقى أسرع. بالتالي هنلاحظ إن الأكل بيبوظ أسرع في فترات الصيف، بيبوظ أسرع لما بنسيب الأكل بره التلاجة فترة يعني فترة كافية للتفاعلات اللي بتعملها البكتيريا. ده بالنسبة لفاكتور نمبر 3. يبقى فاكتور نمبر 3 اللي هو temperature of the reaction. فاكتور نمبر 4 اللي هننهي بيه lesson 2 النهارده is called the catalyst. catalyst معناها العامل الحفاز. العامل الحفاز، حفاز يعني بيحفز او بينشط الكيميكال رياكشن، بيزقه يعني عشان يشتغل، عشان تبدأ الرياكتنت تتفاعل مع بعض. طيب يبقى واضح من كلمة عامل حفاز او الكاتاليست ان دي سبستانس بقى، دي سبستانس مادة كيميائية added to the reaction، بنضيفها للرياكشن عشان تخلي الرياكشن ده يشتغل. طيب فلما اجي اعرف الكاتاليست هقول ايه؟ This is a substance، هي chemical substance which speeds up the chemical reaction without sharing in it or being used up. هي مادة بنضيفها للتفاعل الكيميائي، مش شرط يعني هنعرف كمان شوية، أنا مش شرط speed up، هي ممكن نقول to change the speed of the chemical reaction، بتغير سرعته، لأن في catalyst هنعرفها كمان شوية بتبطئ الرياكشن مش بتسرع. بس خدوا بالكم من النقطتين دول. يبقى دي chemical substance added to the chemical reaction to change its speed. بس شرطين بقى. الشرط الأولاني without sharing. يعني إيه without sharing؟ هي مش بتشارك في التفاعل الكيميائي. يعني إيه مش بتشارك؟ هي بالظبط داخلة تخلي الرياكشن ده يشتغل، لا ليها دعوة بالرياكتنس ولا ليها دعوة بالبرودكتس. يعني مش بتغير البروبرتيز بتاعت الرياكتنس ولا بتغير البروبرتيز بتاعت البرودكتس، لا هي داخلة بس تشغله. تاني شرط not being used up. يعني not being used up يعني المادة دي ما بتستهلكش، ما بتخلصش. يعني حطينا مثلا كمية معينة من الكاتاليست هتفضل في آخر الرياكشن موجودة، لا خلصت ولا زادت ولا قلت. طيب ايه انواع الكاتاليست اللي عندنا؟ we have two types of catalyst. عندنا نوعين من الكاتاليست، المواد المحفزة او الحفازة اللي بنضيفها للكيميكال رياكشن. نمبر 1 في كاتاليست بنسميه بوزيتيف كاتاليست. بوزيتيف كاتاليست يعني حفاز ايجابي، عامل حفاز ايجابي. واضح من اسمه ان ده النوع اللي هو speeds up the chemical reaction، ده بيسرع الرياكشن. في نوع تاني عكسه اسمه نيجاتيف كاتاليست اللي هو عامل حفاز سلبي. سلبي ده بيعمل ايه بقى؟ ده slow down the chemical reaction، ده بيبطئ التفاعل الكيميائي. طب تقول لي مستر واحنا في رياكشنز عايزين نبطلها؟ في رياكشنز عايزين نبطلها، فبنضيف لها كاتاليست. زي ايه مثلا؟ زي المواد الحافظه. المواد الحافظه اللي بنضيفها لبعض الاغذيه المحفوظه دي، كل الهدف منها انها slow down، تبطئ reactions made by bacteria. يعني احنا عايزين نخلي المواد الحافظه تبطئ التفاعلات اللي البكتيريا بتعملها في الاكل، فبالتالي الاكسباير ديت، تاريخ الصلاحيه او انتهاء التاريخ ده بيتطول معانا شويه. يعني المواد المحفوظه بتبقى، او المواد الغذائيه بتبقى محفوظه فتره اطول مع المواد الحافظه. طيب ده بالنسبه لانواع الكاتاليست، يبقى positive or negative. تعال بقى نشوف مع بعض what are the common properties of the catalyst. ايه الخصائص العامه والشائعه او المشتركه بين الكاتاليست؟ طيب number one, they change the speed of chemical reaction but not affected the beginning or its end. ده زي ما قلنا من شوية، هي بتغير سرعة التفاعل الكيميائي لكن ملهاش تأثير على بداية التفاعل ولا نهايته. ما بتغيرش لا في متفاعلات ولا في نواتج، لا reactants ولا products. طيب number two, their mass doesn't change or decrease before or after the reaction. برضو زي ما اتفقنا هي كميتها ثابتة مهما بنضيف catalyst، بتفضل كمية. يعني لو ضفنا مثلا 5 جرامز من الكاتاليست هيفضلوا في آخر الرياكشن برضو 5 جرامز. Number 3, they combine with reactants but get separated from them quickly to form the products at the end of the reaction. يعني ايه بقى number 3 دي؟ الكاتاليست اللي بنضيفه عشان يبدأ يشتغل لازم يعمل حركة كده غريبة.
اول حاجه يعملها combined with reactant. combine يعني بيتحد مع الرياكتنس. طيب بيحاول يحفزها عشان تشتغل، ما الرياكتنس دي مش عايزه تتفاعل، مش عايزه تشتغل غير بوجود الكاتاليست، فهو بيدخل يتحد مع الرياكتنس عشان يحفزها فتبدا تشتغل او يبدا الرياكشن ده يشتغل. اول ما الرياكشن ده يشتغل تعمل ايه بقى الكاتاليست؟ يروح get separated. يعني ايه get separated؟ يعني يرجع ينفصل عن الرياكتنس تاني to form the ايه the products. هي بالظبط نفس فكرة عربية عطلانة، فالسواق طلب من واحد انه يعني الله يخليك اديني ايه، ادي العربيه دي زقه. فالشخص اللي هيزق العربيه هو مجرد انه بيتحد بالعربيه دي عشان يقدر ايه يزقها، وبعد ما العربيه بتتحرك الشخص اللي كان بيزق العربيه دي بينفصل عنها مره تاني، يعني مش بيركب كده العربيه ويمشي مع السواق. هي فكره بسيطه جدا، الكاتاليست بيتحد بالرياكتنت and then got separated rapidly، بينفصل عنها اول ما الرياكشن ده يشتغل. Number 4, they decrease the energy needed for the reaction. decrease the energy يعني بيقلل الطاقة اللي محتاجها الرياكشن، ودي نقطة مهمة تاني. يعني ايه؟ يعني في بعض التفاعلات عندنا في اللاب محتاجة large amount of energy، كمية طاقة كبيرة احنا او مش متاحة عندنا في المعمل، لكن بإضافة كاتاليست، الكاتاليست ده بيخلي الرياكشن ده يستغنى شوية عن كمية الطاقة دي. يعني محتاجين مثلا في رياكشن عايز حرارة عالية، كمية الحرارة دي مش موجودة أو مش بيحققها أو مش بينفذها البنزين فليم، اللهب اللي عندنا في المعمل ده لهب حرارته ضعيفة. ففي رياكشنز محتاجة حرارة عالية، فبضطر نضيف كاتاليست. الكاتاليست دي بتقلل الطاقة شوية، بتخلي الرياكشن ده يستغنى شوية عن شوية energy، فبالتالي هو عمل ايه؟ decreases the energy needed for the reaction. Number 5 قلناها برضو قبل كده، a small amount of catalyst، كمية قليلة من الكاتاليست is often enough to complete this reaction أو to complete the reaction. يعني مش شرط عشان أخلي الرياكشن ده يخلص بسرعة هضيف كميات أكتر من الكاتاليست، لا، هي نفس فكرة الأدوية. الدواء اللي بناخده مش بكترة الدواء احنا هنخف بسرعة، لا، هي كمية قليلة من الكاتاليست كافية عشان الرياكشن ده يشتغل. طيب عندنا examples بقى على الكاتاليست. عندنا في كاتاليست اسمه منجنيز دايوكسيد، منجنيز دايوكسيد MnO2. ده positive catalyst، ده helps in بيساعد في increase the speed of breaking up of hydrogen peroxide. يعني ده مثال على استخدام من ضمن استخداماته، هو بيساعد في التفكيك أو سرعة تفكيك مادة كيميائية اسمها هيدروجين بيروكسيد، عدت علينا قبل كده في سنة 6. هيدروجين بيروكسيد اللي هو H2O2 ده بنسميه أكسجين ووتر، هو بيتكون من أكسجين ووتر. فهو لما بنضيف المنجنيز دايوكسيد للهيدروجين بيروكسيد، الهيدروجين بيروكسيد decomposes into hydrogen oxygen and water. طيب عندنا مادة تاني، كاتاليست تاني اسمه اوكسيديز انزيم. اوكسيديز انزيم ده بقى كاتاليست extracted from sweet potato، بيستخرجوه من البطاطا. ده برضه ليه نفس الفانكشن، نفس الاستخدام، helps in breaking up of hydrogen peroxide. طيب اخر حاجه احنا عندنا في كاتاليست في جسمنا، الكاتاليست في جسمنا او في الهيومن بادي بنسميها انزيمز، اللي هي الانزيمات. دي مواد كيميائيه ربنا برضو حطها في جسمنا لنفس الفانكشنز، نفس الوظائف بتاعت الكاتاليست الاساسيه. في جسمنا فيتال بروسيسز، عمليات حيويه كتير زي الدايجستشن، هضم، بريثنج، تنفس. العمليات الحيويه دي محتاجه سرعه، محتاجه انها تتنفذ في توقيت سريع عشان الجسم كله يلبي احتياجاته. فبالتالي في انزيمات في جسمنا. الانزيمز دي بيقول لنا ايه بقى عليها؟ The human body contains 1000 types of enzymes، في آلاف من الانزيمز، آلاف من الانزيمات. Each type has a specific function، كل انزيم في جسمنا ليه وظيفة محددة مخصصة. Without enzymes، من غير الانزيمات دي man can never breathe، مش عارف نتنفس، move or digest food، لا نتحرك ولا نهضم الطعام، لأن كل الوظائف دي هتبقى بطيئة جدا جدا جدا. A molecule of one enzyme can do its function million times per minute. يعني عايز يقول لك في النقطة دي إن الإنزيم الشغل بتاعه، الوظيفة بتاعته سريعة جدا جدا جدا. The reaction occurs in the presence of enzyme more rapidly، أسرع than that without the enzymes thousands or million times. تخيل كده
العمليات اللي في جسمنا دي بوجود الإنزيمات أسرع آلاف وملايين المرات من غير وجود الإنزيمز أو الإنزيمات اللي في جسمنا. تمام؟ طيب إحنا كده خلصنا lesson 2 في unit 1. اتكلمنا النهاردة عن حاجة اسمها speed of chemical reactions. أتمنى إن الفكرة كلها تكون وصلت. أتمنى إن أنا أكون غطيت الليسن كله، كل النقط وضحناها. معلش احنا طولنا النهاردة في الفيديو بتاعنا لأن ما كنتش عايز أقسم الفيديو، أخليه كل وحدة مترابطة مع بعض، لأن كل الفاكتورز لازم تتشرح مع بعض. شكرا ليكم. كان معاكم مستر جورج حلمي. أشوفكم على خير في الفيديو الجاي إن شاء الله.